لازم هذا الرجال يتجوز فعلا من 25 سنة. فادعوا له يا رب. اللهم زوج براء آمين. واختر له من خير النساء. آمين. اللهم ارزقه الزوجة الصالحة. آمين. حول على غميق بسرعة. والتي تكون له ناصحة. آمين. لا ناصحة تكون له تنصحك ناصحة، له ناصحة. عرفت كيف؟ اوكي. نسأل الله أن نقرأ قريبا سورة الفاتحة. الفاتحة. الله. آمين. يعني من باب التبرك ويعني إعلان أننا سنقبل إن شاء الله تعالى على حفل زفاف أخينا براء. آمين. آمين. قولوا آمين. آمين. اللهم هيئ لبراء زوجة طيبة. آمين. وتعملنا هذه الزوجة طيبة أكلات طيبة، وتطعمينا من بعد الأكلات الطيبة إيش؟ غريبة. شبت بطاطا غريبة معلم. شبت بطاطا. هذه شبه فاصوليا خضراء. على فكرة ولا له علاقة بالشعر ولا النثر ولا غيره. عرفت كيف؟ فضحنا هذا إجازة. ثاني يوم من العرس ان شاء الله بيض بطاطا لجاد. احلى بيض بطاطا. يلا سيدي شد اللي مدعينا لك. يلا ها شديت. ان شاء الله. اللهم سلم دعاءنا.